خالي، توحشتك بزاف، توحشتك. انت اش بغيتي؟ لاش جاية؟ وجيت نشوفكم، توحشتكم. بغيتي بناتي يكبروا بلا ما يعرفوني خالي؟ بنات عند جداتهم ما غادينش يجيو، حتى انا غادي نمشي، حتى سعاد غادي نسد الباب، غادي نطرقوا. وانت بلا ما تبقاي تجي تصدعينا، ولا كانت شي اخبار خايبة غادي توصلك. خالي برا وباس عليك، انا بغيت ندور معاك وندور مع البنات ونديروا شي عشيوه ونتجمعوا كاملين. ها؟ قلتي توحشتي الدريات، تا هما توحشوك. مسكينه كتقلبي على العيلة. ورا لحمي ودمي راكم عائلتي، ما ندوزوش بعضياتنا. عم خليك انا نجيب لك، سير تقدى لينا، انا نعطيك، سير تقدى لينا شي عشيوه زوينة، جيب لينا شي فريريج وخضره و dessert ونتجمعوا كاملين، نشعلوا التلفازه ونتفرجوا ونترحموا على المرحومة جده. فريريج وخضره و dessert؟ ويلي يا بنت اختي، واش انت باقا عاقلة هاد الزريقه ديال ما بقات تجيب تفرج وتشوف تشوف؟ اسمح لي خلي، انا ما كنمشيش للسوق، ما كنعرفش شحال دايرة داكشي. هاك تقدر بلاتي، زيدك حتى هادي خالي، خذ كاع داكشي اللي بغيتي على خاطرك، انت كتعرف تقدى. من يجيو البنات هما راه غادي ندور معاهم ان شاء الله، ياخذوا شي حويجات ويدوروا. وكي داير راجلك؟ لاباس عليه؟ شكون راجلك؟ داك السيد اللي جا من عندي التصويره ديال امي. يوسف؟ لا خالي، هذاك ماشي راجلي، هذاك خطيبي، باقي ما ضربنا لك حل في البيت. ولد الناس ظريف، نهار جا بغى ياخذ من عندي التصويره هو يحلف وانا نحلف، قلت ليه كون ماشي على وجه حنان ظريفة وعزيزه وغاليه والله لا خديتيها. هو يحلف وانا نحلف، هو يحلف وانا نحلف، في الاخر رميت عليه اليمين باش ما ناخذش الفرانك ندخلو لجيبي. هذا هو المظنون فيك اخالي، كنعرفك مزيان، الله يكثر خيرك اخالي. فين هي سعاد؟ مني جيت طلعت السطح قالت لك كتقضي شي شغل. واش هاد قلة الدين؟ واش هاد قلة الادب؟ ما حاطه لك لا صينية لا حليوات لا والو. مزيان. لا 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 سعاد، سعاد مزيان، لا خليني مزيان. سعاد، سعاد. بلاش اخالي، بلاش صداع. لا لا غادي نعيط عليها، نعيط عليها تجي تبرك معاك ونتقداو ونجي. واخا خالي اللي بالك، نجيب البنات من عند جداهم تما نعطيهم شي فرقه يتقداو حويجات. واخا غير بركي، بركي، ارتاحي، ارتاحي. الدار دار، الدار دار خالك. واخا. واللي ما بغاكش هو اللي يخرج على برا. واخا. ريحي، ريحي، ارتاحي. تعال، واخا خالي. نمشي نجيب العشاء، نمشي نتقدى العشاء. الله يكبر بك، جيب البنات من عند جداهم. مرحبا بك، ارتاحي.